حقيقي بقى دي من أجمل وأحلى الطرق اللي باعمل بيها فراخ مشوية، أجمل تتبيلة وأخف وأسرع تتبيلة للفراخ المشوية. هنجيب كده بقى شفشق الخلاط، هنحط فيه بصلتين كبار متقطعين، وطماطمتين كبار كمان متقطعين، وقرن فلفل حامي، وأربع فصوص أو 5 فصوص من الثوم، ومعايا كمان علبة زبادي صغيرة زي اللي انتوا شايفينها دي، ومعلقة كبيرة مستردة. المستردة بتدي طعم تحفة في الفراخ المشوية، ومعلقة كبيرة كاتشب، وربع كوباية زيت، و3 معالق خل، ومعلقة كل حاجة من التوابل اللي هقولها دي، معلقة صغيرة ملح وفلفل وبابريكا وسبع بهارات، وربع معلقة جنزبيل، وربع معلقة قرفة ناعمة، وهنزود كوباية مية، وكمان معلقة كبيرة من مرقة الدجاج البودر. وهنضرب الكلام ده كله بقى في الخلاط زي ما انتوا شايفين كده، وده القوام اللي احنا عاوزينه. معايا بقى الوراك بتاعتي او الفراخ، بنعمل فيها فتحات كده، وبنتبل الفراخ بتاعنا بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بسيبها متبلة كده ليلة كاملة. هنا احنا كنا بالليل، هغطيها بقى وعينها في التلاجة. تاني يوم الصبح بقى قطعت بطاطس شرايح كده زي ما انتوا شايفين، بطاطس حلقات، ولا هي سميكة قوي ولا رفيعة قوي، وحطيتها في ارضية الصينية، وهرص عليها الفراخ بتاعتي زي ما انتوا شايفين. شكل التتبيلة حلوة قوي قوي، وريحتها جميلة جدا، واللون الاصفر ده بيدي لون كده بعد التحمير تحفة. جربي الفراخ المشوية بالطريقة دي، عظمة، عمري ما ندمت بعد يعني ما بعملها بالطريقة دي بصراحة. بتبقى من احلى الطرق اللي انا بعمل بيها فراخ مشوية. تمام. حطينا بقى الفراخ المشوية بتاعنا في الفرن على ما تتحمر كده بقى وتستوي. هنجهز الرز المعمر، معايا رز مغسول ومتصفي، رز مصري طبعا، رز بلدي. هنحط بقى قد الرز لبن، انا بحط الكمية بتاعتي كلها لبن، ما بزودش مية، يا دوب ممكن كوباية بس كده علشان التسوية، وربع كوباية زيت، ومعلقتين كبار سمن بلدي، ومعلقة ملح. بدوب الكلام ده كله مع بعضه بقى، وبسيبه يتنقع شوية في اللبن، وبعد كده بدخله الفرن تحت الشواية ياخد الوش، وبعد كده بحطه بقى تحت كده الرز يتنشف كده ويستوي يبقى زي الفل. هنا الفراخ بتاعتي بقى كانت خلاص استوت، خدت اللون التحفة اللي انتوا شايفينه ده، بسم الله ما شاء الله، لونها حلو قوي قوي، ريحتها جميلة جدا جدا. البطاطس بقى مش عايزة اقول لكم، واخدة من الفراخ، واخدة من تتبيلة الفراخ، وطعمها خطير بجد تحفة، جربوها مش تندموا، حلوة قوي قوي. التسوية كمان ممتازة، تشوفوا التسوية دلوقتي. لو وصلتوا معايا لهنا بقى ما تنسوش لايك وشير للفيديو لو عجبكم، ومتابعة للصفحة لو مش عاملة لي متابعة. اشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة ووصفة سهلة، في رعاية الله، سلام عليكم.